بوفون لعب ويا باريس فترة بالضبط. توني كروز هذا اعتقد هذا الالماني يمكن. لا، شنو هذا؟ لا، راح. انت شنو؟ كيفن ارجنتيني، ارجنتيني. جيرارد بيكي مثلا، بيكي ما شنو؟ skip. بنزيما خسرنا. يمكن فرنسي. اخذ هذا، لازم هاي، هذا هاي دي ماريا، دي ماريا صاحبنا ارجنتيني، دي ماريا. ميسي، ميسي عنده 300 assist، 100%. يلا، انت منو هذا؟ والله ما اعرفه، ما لعب ويا هاري كين، مستحيل. خسرنا على اخر وحده، يلا مو مشكله.